فاش يا ام الفاش. شيل يلا شو انت باعوا هاي مدرسة الابرار المدراء ما مدرسة يدري يسوون اربع ارهاب. انا مسوي اضراب ويريد يسوون اربع ارهاب قدامكم. ما انا محرض على الاضراب، هذا شيء حق كفاله الدستور، مو انت كيفي. روح كفاله الدستور كيف الاضراب؟ ميليشيات. اي ما تجي تبن على الطاير. ميليشيات هاي باعوا.